السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، كنتواجدوا قرب مدينة الجديدة بشي 25 أو 26 كيلومتر. كاين الإخوان هاد هكتار 1500 تقريبا، titrée مسجلة محفظة، اللهم بارك. فيها واحد السكن ما عمرو ما تسكن من نهار تبنى، الحمد لله على كل حال. كيخصكم اصلاح ديال الصباغه. المساحة اللي فيه 100 متر بلا les terrasses، بلا تيراس، وعندك الحق باش تزيد النص ديال التراس الفوقاني. بالنسبة الارض هذه كاملة كلها دايرة بها السور، الباب صغير الباب كبير تبارك الله، كاملة داير بها السور. داخله من ال chantier الاخوان تقريبا بواحد 100 متر او 120 متر باش داخله من ال chantier. تبارك الله التربة كي دايرة ما شاء الله. وبالنسبة للبير راه فيها البير هو هذاك، بقعة كما كتبان لكم تبارك الله مربعه، جات طالعه شوية. كلها بالصور دايرة، اللهم بارك. بالنسبة للبناء مبني بالترخيص، تقريبا عندك شي ربع ساعة من جديدة، ربع ساعة أو ثلث ساعة من جديدة. البير هو هذا، والبير تبارك الله الماء موجود، الماء الكافي الحمد لله، والماء حلو. هذا واحد البيت قصير تقريبا شي 3 على 3. الجهة الوراء ديال الدار، وهذا الباب هذا كيخرج من جهة الكوزينة على برا. كيخصكم صباغة حداك الجيران حداك كلشي. بالنسبة للأرض ديال الإخوان راه صالحة للزراعة، أي حاجة زرعتيها تبارك الله حيت الماء حلو كلشي كيصدق. الناس كيديروا في هاد المنطقة هادي كيديروا الفلاحة بزاف. بسم الله. بسم الله. كاين اللي عليه من الصالون كلهم السراجم الومنيوم électrique. على اليسار كذلك صالون. كاين هادي حمام ودوش. كاين البيت الاول هذا. بالنسبة للضوء ما داخلش ليها باش نطلعوا الريدوات. مطبخ، هاد الباب هذا اللي كيخرجك على برا. كاين البلاصة ديال الدروج تحتها من الديباره. البيت الثاني هذا. المساحة اللي مبنية 100 متر بلا تراس. هاد الصندوق ديال النحل. تبارك الله الناس راه دايرين الفلاحة، دايرين بطاطا ما شاء الله. بالنسبة للسكان، حداك السكان الدورة قريب ليك والماء راه قريب ليك، دير ال branchement ديالك. بالنسبة لهاد la piste اللي حداك جات فيها 10 متر في العرض. تبارك الله واحد الموقع رائع ما شاء الله. وعندك الحق باش تزيد النص ديال التراس، تبني النص ديال التراس هنا. الله، اخوان باش اي حاجة غادي نوريها لكم ان شاء الله الرحمن بحول الله. اش كدير؟ كما قلت لكم المساحة اللي فيها شي 11 خدام ونص اللي كاينه، titrée مسجله محفظة. بالنسبة للبناء راه مبني بالترخيص، اللهم بارك. بالنسبة للثمن الاخوان 84 مليون قابل للنقاش. كما قلت لكم راه كلشي titré، كاين البير، الدار، الارض، المساحة تبارك الله كلها دايرة بالصور. عندك تقريبا شي ثلث ساعة من جديدة، اللهم بارك. اللي بغى يشوف يتواصل معنا رقم 0673 42 61 91 او 0653 07 04 90. تحياتي لكم الاخوان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.